نكمل بناء البيت. أول شي بدنا نشيل الضواوي هذول اللي على الباب لأنه ما إلهم لزوم، بس شكله الليل إجا فنرجعهم لأنه شكله في زومبي. عم يحكي إنه في زومبي قريب، فبدنا نحط ضواوي أكتر. نشوف ما راضي ينام، فنرجع نشيل الضواوي لأنه ما نفعت. أقولكم رجع شكلها يعني تبعد عنا، وهدول نشيلهم على الخالص. وهلا شو بدنا نبلش بناء هون فوق، بس هذا السلم مكانه غلط، فشو بدنا نغير مكانه ونحطه شو اسمه بهي الزاوية. أقولكم هون ما زابط، نحطه بهي الزاوية. نطلع، لا ما زابط، هذا ما زابط، خلينا نغيره، نغير مكانه ونقيم هدول. وبعدين ايوه هون منيح، هيك زبطت. نحط هيك، ايوه زبطت. او قلتكم خلينا نحط من فوق هيك، نحط هيك على عرض، كأني انا مالي شايف. خلينا نحط ضوء، يلا يلا هون نكمل، ايوه ونكمل هون، نعمل هذا الخط ونخلص. بدنا نعمل هيك اول شي على العرض، وهون هاي المسافة نخلصها، وبعدين كمان نعمل خط، بس كأنه ما صفي معانا، ما صفي غير وحدة. خلينا نكسر جوا البيت لأنه برا ليل وظلام في zombies. فنطلع، أيوة نعمل بالطول بالعرض، اللمبة راحت، أيوة ال torch رجعناه، ونكمل هون تكسير، تكسير في sand ما دخل. نكمل هون تكسير تكسير، أعتقد هيك كفاية.